السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فكرت أعمل سلسلة جديدة على القناة وهي مشاريع فرونت إند باستخدام HTML و CSS فقط، وإن شاء الله مستقبلا نستخدم الجافا سكريبت. مش هطول أكتر من كده ويلا نبدأ. ده أول مشروع في السلسلة، موقع بسيط جدا بس إن شاء الله هتتعلم منه كتير جدا. كمان الموقع متجاوب على كل الشاشات زي ما أنت شايف. كفاية كده وخلينا نبدأ في الشرح. أول حاجة، لو ده أول موقع تعمله لوحدك حاول متخافش ومتتوترش، الموضوع سهل جدا. كل اللي عليك تشوف أنت قدامك أي وتحاول تعرف تكوين الموقع HTML، وبعد كده نشوف التنسيق بعدين. مثلا هنا في ناف بار فيها لوجو وليست فيها لينكات. عظيم، نبدأ نعملها. أول حاجة تكتب علامة تعجب عشان تعمل أساسيات الصفحة تلقائيا. السطر ده مش محتاجينه فممكن نحذفه. وطبعا هنا نكتب عنوان الصفحة اللي بيظهر في الشريط العلوي. احنا قلنا عايزين نعمل ناف بار فيها لوجو ولينكات، بس الافضل تعمل ديف كبير يكون فيه كل محتويات الصفحة عشان لو حبيت تنظم الصفحة بالفليكس بوكس مثلا. بعدين جواه هنعمل الناف بار وجسم الصفحة والفوتر، هنعمل دي نسميه هيدر، وجواه اليو ال بتاعت الليست والاتش واحد عشان اللوجو، ونكتب جواه طبعا اسم اللوجو. ممكن نعمله كلاس مثلا ونسميه لوجو. نبدا نعمل ال وكل واحده فيها ايه بالاسم اللي انت عايزه. اول واحده مثلا هوم، والتانيه سيرفيسز، والاخيره كوميونيكيشن. كده الحمد لله كونا الناف بار. طيب نوسع لنفسنا الكود عشان نبدأ في الجزء الرئيسي من الصفحة. نعمل دي فيه ونسميه مثلا ماني. بعد كده نشوف احنا محتاجين نكون ايه. مثلا هنا في H1 وبروجراف وزرار البطن. نبدأ في التنفيذ. نعمل H1 ونكتب جواها الجملة اللي في الموقع، وبعدين البراجراف ونكتب جواها نفس الجملة اللي في الموقع، واخيرا البطن ونكتب جواه ستارت ناو. كده خلصنا جزء المين. نيجي على الجزء السفلي من الصفحة. نعمل ديف ونسميه مثلا فوتر. دلوقتي قدامنا مثلا 3 كروت كل كرت فيه عناصر. تمام، نعمل ديف ونسميه بوكس، وجوه الديف نعمل 3 ديفات ونسميهم بوكس. كل ديف فيه H1 وبروجراف، وطبعا نكتب فيهم نفس المكتوب في المثال. نعمل اخر حاجه في الصفحه وهو جزء الكوبي رايت. نعمل ديف وجواه براجراف مكتوب فيه نفس المكتوب في الصفحه، وممكن نسميه مثلا كوبي رايت. كده الحمد لله خلصنا كل المطلوب من HTML، ونقدر نبدا في CSS. نعمل في الهيد والسم ستايل. طبعا انت تقدر تعمل ملف منفصل بس انا بفضل كده. اول حاجه نعملها عشان نبدا على نظافه، وهي انك تشيل البادنج والمارجين عن كل الموجود في الصفحه، طبعا عن طريق انك تكتب نجمه بادنج صفر مارجن صفر. بعد كده نعمل خط الصفحه زي المثال عن طريق امر فونت فاميلي. انا مجهز الخط والالوان اللي هنحتاجها في تعليق. تمام، كده خلصنا اساسيات الصفحه ونقدر نبدا على نظافه. نخش على البودي ونديله ارتفاع 100 فولت اتش عشان ما يحصلش مشاكل لما نعمل فيليكس بوكس كولوم مثلا. بعد كده نخش على الهيدر اللي جواه الناف بار، نديله دي سبيلي فيليكس عشان ديف اللوجو وديف اللينكات يبقوا جنب بعض، وبعدين جاستيفاي كونتنت سبيس بتوين عشان يبقى في مسافه ما بينهم، وبعدين نقدر نعدل على المسافه بالجاب لو حبينا. بعد كده نعمل باك جراوند كلر زي في المثال. بعد كده نخش على الليست اللي في الهيدر ونشيل النقط عن طريق امر ليست ستايل نون. بعد كده نخش على اليو ال اللي هو قبل الليست، نعمله ديسبلاي فليكس عشان اللينكات تيجي جنب بعضها، وبعدين نعمل سبيس اراوند. بس طبعا مش هيحصل حاجه الا لما نعملها عرض، مثلا ممكن نخليه 50%. بعد كده نعمل الاين ايتمز سنتر عشان تيجي في النص من حيث محور الصادات. ممكن نيجي على الهيدر ونديله هاي 75 بكسل عشان يكون شبه المثال. ممكن برضو نعمل الاين ايتمز سنتر عشان اللوجو يبقى في النص من حيث محور الصادات برضو. وبرضو شايف ان الافضل من حيث اللينكات نعملها جاستيفاي كونتنت فليكس اند ونعدل في الجاب زي ما احنا عايزين. بس دلوقتي قدامنا مشكله، وهي ان اللينكات واللوجو لازقين في الصفحه من اليمين والشمال، وده مدي مظهر مش كويس خالص. طبعا دي ليها اكتر من حل، بس انا ممكن اعمل ميرجن رايت 15 بكسل لللينكات، وكذلك اللوجو اللي هو عباره عن H1 في الهيدر ونعمله نفس الكلام لكن من الشمال، وكده اكون حليت المشكله. دلوقتي بقى عايزين نشيل الخط اللي تحت اللينكات ده، فنيجي على اللينكات ونعمل لها تكست ديكوريشن نون، وكذلك اللون نخليه ابيض واللوجو برضو نخليه ابيض. عظيم جدا. نبدا بقى في الهاور. نبدا في اللينكات. في المثال مثلا اللينك بيطلع لفوق ولونه بيتغير. نبدا ننفذ. نعمل ترانسليت صفر الى سالب 5 بكسل. طبعا الكلام ده يعني الحركه من محور السينات صفر ومن محور الصادات 5 بكسل لفوق. تمام، طبعا برضو عشان الحركه تكون سلسه لازم نيجي على الحاجه اللي بنعمل فيها الهوفر ونديها ترانزيشن 0.3 ثانيه مثلا. ممكن كمان نكبر الحجم حاجه بسيطه عن طريق ترانسفورم سكيل 1.1. كده الشكل بقى جمالي اكتر. اخر حاجه نيجي على اللينكات ونديها اللون في المثال، وما ننساش طبعا الترانزيشن. وبكده نكون خلصنا الهيدر. نخش على اللي بعده. نبدا في الجزء الرئيسي من الصفحه اللي كنا مسمينه مين. اول حاجه ممكن نعملها ان احنا نديله باك جراوند زي اللي في المثال عشان يكون باين قدامنا ونقدر نتحكم فيه زي ما احنا عايزين. تمام، نبدا نديله ديسبلاي فليكس. بعد كده فليكس دايركشن كولوم عشان كل العناصر تكون تحت بعضها. بعد كده جاستيفاي كونتنت سبيس ايفنلي. بعد كده نديله جاب 30 بكسل وارتفاع 50% من حجم الصفحه. بس طبعا عشان يشتغل لازم نروح للاب ونديله ارتفاع 100%، وعشان كده قلت لك في اول الفيديو نعمل كونتنت يكون فيه كل العناصر. بعد كده نعمل الاين ايتمز سنتر عشان يبقوا في النص. ممكن نخلي الجاستيفاي كونتنت سنتر افضل ونخلي الجاب 50 بكسل. بس كده زي المثال
المثال بالضبط. نخلي بقى الخط ابيض وبعد كده نعدل في الاتش 1 لوحده، نديله فونت سايز 40 بكسل وفونت ويت 900. ممكن نعدل عليهم لحد ما يبقوا زي المثال بالظبط. بس كده تمام. نبدا في الظلال نعمل 4 بكسل 4 بكسل 4 بكسل، واللون ده كويس جدا. ممكن نزود الويت شويه وبس كده تمام قوي. نخش على الباراجراف نديله فونت سايز 30 بكس، فونت ويت 700 او الافضل 500، وممكن نخلي حجم الخط 25 بكس بس كده تمام قوي. ندخل على البطن نديله هايت 50 بكس، ويدث 150 بكس، بوردر راديوس 15 بكس، وممكن نخلي الويدث 100. بعد كده نعمل بوردر نون، وما ننساش الباك جراوند زي في المثال، وطبعا لون الخط ابيض. ندخل في الهاور بس ما ننساش نعمل ترانزيشن زي كل مره، يا دوبك محتاجين نغير اللون بس. ممكن نكبر حجم الزرار شويه برده، وفونت ويت 500 وتمام قوي كده. وبكده الحمد لله نكون خلصنا المين. نخش في الاصعب بقى وهو الكروت في الفوتر. نحدد الفوتر نديله باك جراوند عشان يبقى واضح حجمه قدامنا. كمان نديله الديسبلاي فيليكس دايركشن كولوم عشان الكوبي رايت تبقى تحت الكروت، ولو حبينا نجيبها في النص مثلا يبقى الموضوع سهل. بعد كده جاستيفاي كونتنت سنتر، الاين ايتم سنتر، كده بقت الكروت في النص من حيث محور السينات والصادات. بعد كده نديله ارتفاع عشان ياخد باقي الصفحه. بعدين نروح لبوكسز اللي هو اب الكروت نديله ديسبلاي فليكس عشان يبقوا جنب بعضهم، واكيد جاستيفاي كونتنت سبيس اراوند. وطبعا عشان يشتغل لازم يكون عنده ويت، وعشان يبقوا في النص من محور الصادات لازم الاين ايتم سنتر، وبرده عشان يشتغل لازم هاي، وهنخليه 100% من حجم الاب بتاعهم. نحدد بقى الكروت كلها في وقت واحد، عشان كده انا كنت مسميهم باسم واحد وهو بوكس. نعملهم تكست الاين سنتر عشان الكلام اللي جواهم يبقى في النص، وباك جراوند زي في المثال بوردر راديوس 15 بكسل عشان يبقى فيه كيرف في الزوايا، وهايت 100 بكسل مثلا. وعشان نجيب الكلام في النص من حيث كل المحاور برضو هنعمل ديسبلاي فليكس دايركشن كولوم، الين ايتم سنتر، جاستيفاي كونتنت سنتر. بعد كده ممكن نعمل ويدث 300 بكس ونغير الارتفاع نخليه 150 بكس، وكده ممتاز قوي. عشان الظلال نعمل بوكس شادو 5 بكس 5 بكس 5 بكس مع اللون ده. بعد كده ممكن نروح للاب بتاعهم ونعمله جاب 30 بكسل عشان كمان المسافه تكون ثابته ما بينهم حتى لو صغرنا المتصفح. بعد كده عشان نحل مشكله الكروت لازقه في المتصفح من اليمين والشمال ممكن نروح للكارت المكتوب عليه سبيد ونديله مارجن ريت 10 باكس، نفس الكلام المكتوب عليه سكيورتي بس بقى من الشمال. عظيم جدا. كده تقريبا خلصنا. نبدا في الهوفر. في المثال اللون بيتغير والكارت بيطلع لفوق حاجه بسيطه زي اللينكات بالظبط، فبالتالي نعمل ترانسليت 0 من محور السينات و5 باكس اللي فوق من محور الصادات. كمان ما ننساش اللون، وبرده لون الخط يكون ابيض. والحاجه اللي بننساها كل مره وهي الترانزيشن في الاب. زي ما انت شايف بقى حاجه عظيمه كده، مش باقي الا حاجه واحده ونخلص، الا وهي كوبي ري. نحدد ديفل كوبي ري، نبدا بالخلفيه عشان يبقى واضح قدامنا، واكيد لون الخط يكون ابيض. بعدين نخليه بعرض الاب كامل، وكمان ارتفاع زي ما احنا عايزين، ممكن مثلا 50 بكسل. وزي كل مره ديسبلاي فليكس عشان نخلي الكلام في النص بالظبط، جاستيفاي كونتنت سنتر، الاين ايتم سنتر. عظيم جدا جدا. نعمله فونت سايز 20 بكسل، فونت ويت 700، حاجه في منتهى العظمه. اخر حاجه ممكن نعملها ان في المثال لما بتصغر الصفحه الكروت بتتحول لكولم. ازاي نعمل كده؟ تعال نشوف. نعمل ات ميديا عند ماكس ويت 768 بكسل او العرض اللي عايز لو قال عنه يحصل التاثير اللي هنكتبه دلوقتي. نحدد اب الكروت اللي هو بوكسز نخليه فليكس دايركشن كولم بس بكل سهوله. بس دلوقتي قابلنا مشكله ان الكروت لازقين من فوق ومن تحت. الحل بسيط، نعمل بادنج 10 بكسل صفر، يعني 10 بكسل من فوق ومن تحت وصفر من الجنب. بعدين نروح للاب الكبير بتاع الجزئيه دي اللي هو الفوتر ونعمله هايت اوتو، وبس كده اتحلت المشكله. ممكن نزود البادنج وبس يا سيدي، بقى احسن من المثال كمان. لو عجبك الشرح ما تنساش اللايك والاشتراك، ولو حبيتوا نكمل في السلسله دي بمشاريع اصعب اكتب لي في التعليقات، وانا باذن الله لو لقيت تفاعل على الفيديو ده مش هتاخر بباقي السلسله. وبس، في رعايه الله، سلام.